بون. الفيديو الرابع هذا نحكيو عليه خطوات التصليح. بعد ما تعلمنا نخدمو بالملتي متر وباور سبلاي وهذه الملتي باور ستاسيون فير شو تعلمنا نخدمو بهم. راح نروحوا لخطوات التصليح. كي يجيك هاتف يعني واش الخطوات اللي راح ديرها؟ الخطوه الاولى هو الفحص البصري. واش يشمل انه الهاتف محلول ولا لا، يشمل انه اي عطب ولا اي ديفورماسيون يعني تشوه في المكونات، بوطون ولا كاميرا ولا اي كونيكتور ولا حاجه، هذا ولا انتفاخ في البطاريه. هذا نستنتجوا منه حالة الهاتف. مثلا تلقى بطارية منفوخة، احتمال كبير 90% انها بطارية فاسدة. هذا الفحص البصري لازم. ولازم قبل ما نمس اي حاجة لازمنا نحكموا الكارت مير ولا البورتابل نفحصوه فحص بصري جيد. كل ما يكون الفحص البصري جيد كل ما نقدروا نعرفوا العطب تاع الهاتف احسن طريقة. ثانيا القياس هو بالملتي متر والباور سبلاي. هذا من وسائل القياسات اللي راح نتاكدوا بهم من صح يعني من يعني سلامة البطارية ولا لا، ولا سلامة الكارت مير ولا لا. في الحالات هذم مثلا انت باش ما تضيعش وقتك تعرف بلي الكارت مير هذه فاسدة محروقة ولا فيها ماس بالوسائل القياسات قبل ما تدير اي عملية تصليح. يعني قبل ما تدير عملية التصليح راح تكون دير الخطوات خطوة بخطوة، يعني فحص بصري والقياسات. من بعد باش تروح الخطوة الثالثة اللي هي التصليح، تلحيم، يعني نعاودو نسوديو حاجة، تنظيف الجيد، يعني تنظيف وعنده الطرق تاعهم. شفنا تنظيف كيف ما عندنا وسائل تنظيف، ولازم يكون تنظيف جيد ويكون عندك على الأقل ميكروسكوب ولا حاجة مكبر كبير. وإعادة التلحيم يعني حاجة تفصلت عنها نزيد نعاودو نلصقوها، ولا تغيير المكونات التالفة. هذه هي الخطوات تصليح الهاتف.